واش لي زامي اليوم فيديو جديده. اليوم غنهضر لكم على لي ترو برانسيپ ديال لا فوتوغرافي كما قلت لكم في الفيديو اللي فات. دونك اليوم غنهضر لكم على لا فيتاس دوبتوراسيون ليزو ولو فيرجو ديال الديافراغم. هادو فريمون هما لي برانسيپ ديال لا فوتوغرافي اللي بيهم نقدروا نخرجوا واحد لا فوتو اللي تكون مزيانه وتكون بيان اكسبوزي وزوينه. دونك غنبداو بلي ترو برانسيپ اللي قلت لكم. دونك او نيفو ديال لا فيتاس دوبتوراسيون، شنو معنيت لا فيتاس دوبتوراسيون؟ هي ديك السرعه ديال داك الكابتور اللي تيطلع ويهبط. معنيتها تقدر تكون ثقيله، تقدر تكون بزربه، كل وحده بحال تنقولوا تحتاج في شي اكزومبل. بحال دابا مثلا فيتاس تكون طالعه بزربه، معنيت الكابتور يكون تيهبط ويطلع بزربه، تحتاج بزاف مثلا في داك لي مومون اللي خصها تكون اللقطه بزربه، بحال مثلا سبورت فوتوغرافي مثلا في او نيفو مثلا ديال لي تيران، بحال دابا تصور شي لعاب شي اتليت، ولا بحال دابا شي كورس ديال لي فواتور ولا شي حاجه. وخلاص لا فيتاس دوبتوراسيون تكون ثقيله اللي في لوطخ كا هي بحال دابا بغينا نديرو داك اللونغ اكسبوزيسيون مثلا بحال داك السموت مثلا ديال لي لوميير بحال دابا في الليل اللي باش تمشي داكشي زوين. هذاك فريمون خصنا نهبطوا لا فيتاس ديال لوبتوراسيون باش تكون ثقيله و ميم طون تكابتينا بلوس ديال لوميير و ميم طون داك لو موفمون ديال لي فواتور ولا ديال اي حاجه. دونك هذه لا بروميير ديال شوز اللي هضرنا عليها لا فيتاس دوبتوراسيون. خلاص او نيفو ديال لوفيرجور ديال الديافراغم، لوفيرجور ديال الديافراغم سوا غيكون محلول سوا غادي يكون مسدود. ملي تنقول لكم محلول ولا مسدود معنيتها بحال دابا مثلا هو واحد لونيتي ديال تتبدا بالاف ستوب، يعني بلا تتكون مثلا اف 4 اف 3 اف 2 اف 1.8 على حساب. دونك في لو كا مثلا ديال تتكون لا فالور صغيره بحال دابا نقولوا اف 4 ولا اف 1.8 تتخلي بحال دابا الضوء انه يدخل لديك لا فوتو تكون بيان اكسبوزي، يعني هذا الضوء يكون داخل بزاف. في لو كا ديال اللي تيكون مثلا معنا الضوء قليل ولا شي حاجه، ولا لافونتاج اللي تيكون فيه بالنسبه لي بيرسون اللي تيبغيو يخدموا مثلا بهذه هي انا لو فون ديما تيكون فلو. يعني مثلا لوبجي اللي هو مثلا انايا كتلقى بين الفون شويه بحال نقولوا فلوتين. بحال دابا في لو كا ديالي مثلا تنسجل انا بوبجيكتيف مثلا في لوفيرتور ديال الديافراغم اف 4 غتلقاو شويه بين الفون مثلا ديالي شويه راه سوا ديزون فلو. في لو كا ديال مثلا كنت خدام لوبجيكتيف اللي وريتكم في الفيديو اللي فات مثلا ديال 1.8 غتلقى فريمون لو بحال نقولوا لو فون فريمون فلو ديال بصح. في لوبوزي مثلا في الكونترير يعني في المعاكس بحال دابا مثلا اللي درنا مثلا اف 11 مثلا اف 11 ولا اف 22 غتلقاو بلي انا نت وحتى اللور ديالي نت، يعني حتى اللور اللي عمل الفون ديالها غيكون نت. هذه تسمى بحال لا بروفونور ديال لو شون مثلا داك العمق ديال الميدان غتلقى كله بحال دابا مثلا بيان اكسبوزي كلشي تيبان نت ايتو. هذا بحال مثلا في ليكا مثلا نعطيكم غير اكزومبل خفيف مثلا ديال بحال دابا الفرقه ديال الكره ولا شي حاجه وعندنا مثلا ان بون كاسي فيه واحد 7 ديال الناس ولا 5 ومثلا مورا 7 ديال الناس ولا 5، يعني اللي قدام واللي اللور خصهم فريمون كلها امنين يكونوا فلو. حيت الا درنا مثلا لوفيرتور ديال الديافراغم اللي هي مثلا فالور صغيره غيكونوا غير قدام مثلا اللي بيان اكسبوزي وداك الشيء فريمون نيت، وهاد اللي اللور غتلقاهم بلوز او موان فلوتي، يعني ما تلقاهمش نيت 100%. خلاص في ليزو واحد لا سونسيبيتي ديال السنسور هي مثلا نورمالمون من الافضل انها ديما تبقى ديما واحد لا فالور اللي مثلا هابطه، مثلا 100 مثلا نديرو 100 في لا فالور في ليزو. بحال دابا في لوكا مثلا ديال لي زاباي جداد بحال دابا سوني مثلا تقدر تطلع فوق 10000 20000 30000 ما كاينش مشكل. هذه في لوكا ديال سوني اللي فريمون هذه واحد النوفوتي خرجت هي ديرنيامون. مي سينو بحال دابا في الكانون في لوكا ديالي انايا نورمالمون ما خصكش ديباسي واحد 1000 في ليزو، سينو تيوليو بحال تيبانو بحال دي بتي غرا مثلا في لا فوتو هي ما زويناش تولي لا كاليتي ديالها عيانه. وفي هذا لوكا اغلبيه ديال ليزو فاش تدار نورمالمون تكون في بحال نقولوا في التصوير بالليل ولا شي حاجه اللي ما تكونش عندك الضوء بزاف. هنا فاش ترجع القضيه كما قلت لكم او نيفو ديال التريبي، نيفو ديال التريبي فريمون خصكم تريبي لان بلي كما قلت لكم فاش تهبط لا فيتاس دوبتوراسيون مثلا تولي واحد 30% 30 ثانيه مثلا ولا شي حاجه خصك شي حاجه اللي تبقى شاده. ما يمكنش تشاد لاباري 30 ثانيه، ماشي بحال لوكا ديال بحال اللي قلت لكم سبورت فوتوغرافي تقدر تصورها بالزربه مثلا ما نعرف 2 سكوند ولا 3 سكوند مثلا بالزربه تيهبط الكابتور، يعني هذه ساهله اي واحد يقدر يديرها. في نيفو في الكونترير غتكون شويه كومبليكي، ما يمكنش ضروري ما غاتحرك خصوصا واخا تكون غير ثاني ولا جوج ثواني ضروري غتتحرك. يعني ما يمكنش انك فريمون تشد واحد لا فوتو في داك الثواني كما قلت لكم. نوريكم كيفاش يخدم هادشي كنت نشرح لكم، نوريكم في هذا البينتاكس كيفاش يخدم. كما قلت لكم هذه هي ليف ستوب، هذه هي لوفيرتور ديال الديافراغم غتبان عندكم نتوما بالعكس، ما هي هذه اللي هنايا لونيتي ديال الميزور ديالها راه هي الاف تتبدل على حساب لوبجيكتيف اللي عندك. كاين لوبجيكتيف يقدر يقول لي ب4 كاين لي 3 كاين 2 فاصله انت لوبجيكتيف اللي عندك.
هذه هي كل ما كانت لا فالور قليله كل ما تخليك انك تدخل الضوء بزاف. في لوكا مثلا ديال شي تصويره مثلا اللي عندك الضوء فيها قليل تقدر تهبط لا فيتاس كما كنت قلت لكم. سينون هنايا هذه هي لا فيتاس دوبتوراسيون اللي قلت لكم، ها هي اللي هنايا، وهنا ليزو اللي كنت نشرح لكم، وهنايا واحد الفوتومتر اللي تيخليك انك هنا الفوتومتر اللي تيخليك انك كيما نقولوا لا فوتو تكون بين اكسبوزي فريمون، تخرج مزيان ما تخرج محروقه ما حتى شي حاجه. خص ديما لا فالور انا تجي في الزيرو يعني في الميليو. دونك كيما قلت لكم انا بحال دابا في لو كا ديال هنا تنبدل الفيتاس ديال لوبتوراسيون، ها هي تتحرك كما تتشوفوا وخلاص. هنا تتبدل لا فوتو بلوز او موان داك لوفيرتور ديال الديافراغم، ها هي تطلع حتى ل 32 36 على حسب لوبجيكتيف. في لو كا ديال مثلا البينتاكس هي فيها حتى اف 40 وخلاص. هنا ليزو تقدر تبدل حتى هوايا 200 و 400 على حسب نتايا. هادو هما لي فالور اللي قلت لكم، وصا ديمو على حسب كل كاميرا. مثلا اللي تنصور بها مثلا الفيديو سي واحد لاكانو يعني حتى المنيو ديالها مبدل، مي راه لو ميم برانسيپ كيما قلت لكم او نيفو ديال لايف ستوب او نيفو ديال لا فيتاس ديال لوبتوراسيون وخلاص. ليزو كيما قلت لكم هادو بيناتهم واحد العلاقه، يعني وقت ما بدلتي مثلا لا فالور ديال مثلا ديال الاف ستوب ولا ديال لوفيرتور ديال لوفيرتور ديال الديافراغم ولا لا فيتاس دوبتوراسيون ولا ليزو تيتبدل هاد لي فالور هادي كيما قلت لكم. دابا هنايا بحال دابا نقولوا بلي ماشي بيان اكسبوزي، يعني باش تكون فريمون بيان اكسبوزي نبقى نلعبوا لي فالور حتى نرجعوها بلوز او موان في الميليو بحال هنا ترجع في الميليو كيما قلت لكم. وهذا الشيء اللي كاين كيما قلت لكم هادشي اللي كاين، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديده وان شاء الله. هادشي اللي كاين اليوم نوريكم دي زيكزامبل ان شاء الله في لي فيديو اللي يجيو ان شاء الله. نهضروا بلوز او موان على لي فوتو، شنو خاصك دير، شنو اللي كان ما خاصكش تحط فيهم، ونتلاقاو ديسي لا بروشين فيديو ان شاء الله. تشاو.